السلام عليكم المتتبعات والمتتبعين ديالي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ومرحبا بكم في القناه ديال هبطه الخديجه. القناه ديالكم. كنتمنى انكم تدعموني، تدعموا القناه ديالي وتبارطاجيو الفيديوهات ديالي. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بلي جيم، عافاكم. دخلتي الفيديو استفدتي منه وعجبك المحتوى، يعني جيم ماشي شي حاجه اللي غادي نخلص عليها. عافاكم، عاونوني باش نحس باللي انا كندير واحد المحتوى اللي هو زوين. يعني كنقدم واحد المعلومه زوينه. عاونوني بلي لايك ديالكم، عاونوني بالتعليق ديالكم. انتقاد بانت لكم شي حاجه ماشي هادي قولوها ليا. استفدتوا مني، قولوها ليا. مهم، كنتمنى هذه قناتكم مرحبا بكم فيها. انا ما هنا الا وباش نفيدكم ونتقاسم معكم اي معلومه انا كنعرفها. وهذا المهم اليوم الموضوع ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم هو الامساك، القبض واحد المشكل اللي ولا مشكل ديال العصر. ما كتلقى الناس كبير صغير باقي دري يعني رضيع عنده مشكل ديال القبض. يعني هذا ولا مشكل ديال العصر، اللي كيعاني منه كما قلت لكم كبير وصغير كلشي كيعاني منه. ما علينا. هاد زيتالاكس هادو قويلبات على شكل زيت. هاد القويلبات هادو كيتباعوا في الفارماسي فقط. على فكره باش نوضح، الزيتالاكس ماشي كتحيد القبض او لا كتعالجو. الزيتالاكس كتعاوننا اننا نخرجوا هذاك الشيء اللي واحل لينا في المصران ديالنا. يعني كنتي سيمانه، 4 ايام، 3 ايام او اكثر ما خرجتيش، هاد زيتالاكس كيعاونك انك تخرج يعني هادوك الميكروبات اللي واحلين ليك في المصران ديالك، تخرج هذاك الغائط اللي واحل ليك حاشاكم في المصران ديالك، حيتاش هذاك الشيء ضروري انه خاصو يخرج. حيتاش هذاك ميكروب، بقايا ديال الميكروبات ديال السموم كتخرج لينا على شكل غائط، خاصها تخرج. ويمكن الا بقى القبض عندنا يعني الله يحفظ اكثر من 15 يوم يكونوا كوارث. الله يستر، شحال من واحد طرطق ليه المصران، شحال من واحد يعني الله يستر. بزاف ديال الحالات اللي خايبين. هاد القويلبات هادو كيديروا 79 درهم، كيتباعوا في الفارماسيين كيف ما قلت لكم. كيديروهم ابتداء من 12 عام. هاد القويلبات هادو كيف ما قلت لكم هما فيهم هذاك القميقيم اللي كيبان لكم. كتحيدوا هذيك الغلاقه الخضراء، كتدخلوا هذاك القمقم البيض. يعني فحال غادي تستعملوا القويلب عادي، فحال غتستعملوا قويلب عادي. يعني كديروه في المخرج ديالكم، كتدخلوها في المخرج ديالكم. يقدر يعاونكم شي حد وتقدروا تستعملوها حتى راسكم، ما كاين حتى شي مشكل، راه ساهله. يعني ما كاين لا خوف لا حتى شي حاجه. كتوركي على هذاك المحلول، كتوركي على هذيك البلاستيكه باش كيطلع هذاك الزيت كيدخل للمصران. اون فوا كيدخل للمصران يعني ما كاملاش حتى 10 دقائق كيجيك واحد الوجع مباشره. خاصك تمشي لبيت الماء باش كيهبط لك كاع هذاك الشيء اللي كان واحد لك في المصران ديالك، وكيهبط بسهوله حيت هذاك الزيت تعاون ان كيجيك واحد الوجع، وكيعاون ان هذاك الغائط يهبط لك بواحد الطريقه اللي سهله وبلا ما تضرري بلا حتى شي حاجه، بواحد الطريقه اللي هي سهله بزاف، ما كاين لا خوف لا حتى شي حاجه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، هاد فورلاكس هذه حتى هي كتباع في الصيدليه. هذه هي اللي غتعاونكم على ان المصران ديالكم يتقاد وان الكرش ديالكم ترجع تطلق يعني كيف ما كانت في العادي. خاصنا نعرفوا باللي الناس اللي كيكونوا كيعانيوا من القبض، علاش انا هضرت لكم على زيتالاكس هي الاولى وعاد غنهضر لكم على فورلاكس. حيتاش الناس اللي كيكون عندهم القبض يعني كتكون عندهم الغائط ديالهم ناشفه اولا مكوره، يعني فحال ديال الغنم حاشاكم. كتكون مكوره يعني كيكون المصران عندك ناشف، ما كاينش هذاك الزيت اللي يعاونك انك تخرجي، فبالتالي ما كتقدريش تخرجي. هذاك الزيت كيعاونك على انك بعدا تخرجي هذاك السموم وهذاك الاوساخ اللي قلت لكم انها تخرج. وعاد كتستعملي فورلاكس باش
كداويك من القبض. يعني باش كنداويو من القبض غنستعملوا فوغلاكس. باش نخرجوا هذيك البقايا اللي حاصله لينا في المصران ديالنا كنستعملوا زيتالاكس، وضروري نمشيو بجوج. زيتالاكس فيها 6 الحبات، كل نهار كديري وحده، يعني ما كتفوتيش اكثر من وحده الا استشرتي مع الطبيب، يعني الطبيب ديالك وهو عطاك يعني كتر فهداك الشيء، يعني كيبقى بينك. يعني انا كنقول لك انا شنو قلت لك، يعني كتر من وحده ما ننصحكش الا الطبيب هو اللي نصحك بها. هذه من جهه. فوغلاكس كيف ما قلت لكم هي اللي غادي تداويك من القبض. فوغلاكس تقدري تشربيه حتى لجوج خنيشات على الريق الصباح، كتنخط قبل الماكله. كديري جوج خنيشات في كاس كبير ديال الماء، جوج خنيشات في كاس كبير ديال الماء، كتخلطيهم مزيان وكتشربيهم على الريق، جوج حبات فقط. وهاد الدواء هذا اللي قلت لكم يقدروا يشربوا انسان عادي، تقدر تشربوا مرأة عاديه، تقدر تشربوا مرأة اللي كترضع، ما كاينش مشكل. وكيف ما كنعرفوا ان العيالات اللي كيولدوا من مورا ما كيوضعوا على البيبي ديالهم كيتعرضوا للقبض، يعني وكيتعذبوا بزاف. الله يسمح لينا من الوالدين. يعني تقدر حتى المراه اللي كتكون كترضع تستعمل هاد الدواء هذا، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن النصيحه اللي غنصحها هي ان فوغلاكس تاخذ خنيشه في الصباح وتاخذ خنيشه في الليل، يعني تفرق الخنيشات، ما تاخذش جوج خنيشات على الريق، خنيشه في الصباح وخنيشه في الليل كافياها، وحده في الصباح وحده في الليل على الخوا. وكاس د الماء كيبقى هو يعني خنيشه في الصباح في كاس كبير ديال الماء كنحركها مزيان وكنشربها، وكذلك خنيشه في الليل كنديرها في كاس كبير ديال الماء كنخلطها مزيان وكنشربها. هادشي اللي قلت لكم واحد المعلومه اللي هي زوينه واستفدتوا منها، وكنتمنى اي واحد مريض يا ربي تشافي. وهاد العواشر هادي لهلا خطينا صحيحتنا، وهاد الشيء اللي كاين كنبغيكم وكنموت عليكم. مع السلامه. الا كنتي اول مره كتشاهد القناه ديالي وعجبك المحتوى ديالي، كنتمنى انك تابونا عندي في القناه وتفعل الجرس ضروري باش دائما يوصلك الجديد ديالي. ومرحبا بكم في قناتكم.